كيفاش جيت من تركيا حتى لاسبانيا، ضربت تركيا، اليونان، مقدونيا، صربيا، هنغاريا، النمسا، المانيا، طاليان، فرنسا، وحاليا هنا كاينين في اسبانيا. الدراري هذه راه مقدونيه، ويقول لي خونا حلف بالله واش شفتيها مقدونيه؟ قلت لهم والله حتى مقدونيه الدراري، انا ضربت على ال matricule. القصة ديالي الاصدقاء كتبدا فاش حطيت رجلي في مطار الصبيحه في اسطنبول. الاصدقاء باقي جديد ما عارف والو. une fois خرجت من المطار الاصدقاء، ركبت في ال car ديال الهافا بيس داني لتقسيم. تقسيم هي واحد البلاصة touristique ومشهوره الاصدقاء في تركيا. من تما مشيت تصورت، كلينا داك عرفتش كيقولوا لهم بقلاوه ديالهم، شربنا داك الشاي ديالهم، ما شاي ما والو. احسن اتاي في العالم هو الاتاي المغربي اخوتي. صافي تصورت وانا نشد عاوتاني الدرموج من تقسيم الاقصاراي. اقصاراي بحال كتقول ال centre ديال الحراقه، المقبرة ديال المهاجرين، هو في كي اي حراق تلف عليك غتلقاه تما في اقصاراي. صافي وصلت الاقصاراي، ما عارف لا كرا، ما عندي contact ديال حتى شي واحد. بقيت كندور تما نهار كامل ما لقيتش الكرا الاصدقاء. بت في اوتيل بشي 5 اورو بحال ما هكاك. صافي الغد اللي عاوتاني خرجت كنقلب على الكرا، خرجت كنقلب على الكرا. صافي بقيت كندور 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 حتى تلاقيت مع واحد الدري عطاني واحد النمرة ديال واحد الدري عنده سكن شبابي. ومن هنا تحية لخويا عبد الرحمن السوسي، الله يسهل لك اخويا العزيز. المهم الاصدقاء فاش لقيت سكن شبابي، une fois حطيت رجلي في السكن الشبابي كتسمع هذا مرجعينو من بلغاريا، هذا مرجعينو من الواد ديال اليونان، هذا جاي مضروب. الدراري كيقول لك شي وحدين دازو، يعني كتلقى ال motivation ديال داكشي اللي غادي انت على قبله. صافي الاصدقاء هي هذيك، مشيت دوشت ضربتها بنعسه. الغد ليه صبحت واقف بحال ما هكا في الموقف بحال ما هكا باش نخدم. وتحياتي لخويا النيت السيمو، الله يسهل لك عشيري. صافي هي هذيك الاصدقاء، راكم عارفين بنادم جاي من المغرب، جاي مع واحد البركة، غيخلص منا الكرا، غياخذ منا الحوايج اللي غيبغي يحتاجهم في الطريق، اش بقى له بركة قليله. قلت اللهم نخدم انا شوية. المترو دايز الاصدقاء. صافي الاصدقاء هي هذيك، بديت خدام، خدمت واحد الشهر، جمعت واحد البركة. من تما الدراري قالوا لي راه باغيين يديروا واحد الرحلة. صافي وانا قلت غادي نخرج معاهم، نتوكل على الله ونخرج مع الدراري في هذه الرحلة هذه. تحياتي لخويا عمر الوجدي. صافي جا الخطاف اللي غادي يدينا خوتي الواد، يدينا الواد ديال ايفيروس، يدينا المدينة الحدوديه ايديرنا. صافي هزنا الخطاف من الدار من اسطنبول حتى لايديرنا، دار بينا شي 5 السوايع بحال ما هكاك في الطوموبيل. ملي وصلنا للواد ديال ايفيروس الاصدقاء، جا عندنا واحد التركي عطانا الباليم والمقادف. صافي هي ديك ضربنا واحد شي 3 كيلو باش وصلنا حدا الواد. كنا وصلنا مع ديك شي 10 ديال الليل، 10 ديال الليل الظلمة، كنقول لك تجبد يدك من جيبك ما تشوفهاش. هي هذيك جا خونا اللي غادي يقطع لنا الواد، نفخ الباليم، قاد الباليم حطها في الواد قادها، بدا كيطلعوا جوج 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 8، طلع 8 الاولين، من موراها هو يطلع 8 الثانيين، 8 الثالثين، طلعنا حنايا ومن مورانا نقطعوا شي وحدين اخرين. صافي une fois قطعنا الواد نلقاو الغابة مشبكه واقفة بحال ما هكا كتسنى فينا. صافي هي ديك الاصدقاء بدينا كنسرحوا في الطريق، نسرحوا في الطريق، نسرحوا في الطريق. ملي سرحنا الطريق الاصدقاء كنسمعوا العسكر، كنسمعوا بنادم جاي هربان، سمع stop stop stop. صافي الاصدقاء وحنا نريحوا، مشينا لواحد البلايصه بحال هادي، خشخشه تخشينا بحال ما هكاك وسلمنا امرنا الله سبحانه وتعالى. اقسم لكم بالله الاصدقاء الى البوليس والعسكر كيدوروا الليل كامل، هما كيدوروا من حدانا، والله حتى كنسمعهم كيدوزوا من حدانا. شنو اللي كان زوين في ديك الوقيته 2021 هو ما كانش الكلاب في اليونان، ما كانش الكلاب، يعني كون جابها كلب راه غادي يجبدنا حنا مريحين مستسلمين للامر ديال الواقع، جالسين دايرين بحال ما هكاك كنقولوا يا ربي تخرج الامر بخير. ومازال باقي على واحد الدعاء كنت كنقولوا اللهم اجعل من بهم سدا ومن خلفهم سدا فاغشيناهم فهم لا يبصرون. اقسم لكم بالله الاصدقاء من شي 10 ديال الليل حتى 5 الصباح وحنايا جالسين بلاصتنا. une fois مشاو هما، حنا خرجنا قطعنا السكة، قطعنا l'autoroute، طلعنا للجبال الاصدقاء. كنقول لك جبل ملي كطلعوا وكدير هكا تشوف لتحت تقول واش انا طلعت هاد الجبل هذا، انا طلعت هاد الجبل، خاصهم يعطوني جائزة ديال اوسكار على داك الجبل اللي طلعت. اقسم لكم بالله une fois كطلع دابا الطلعة كدير فيها ساعة والهبطه كدير فيها 2 دقائق. كنقول لك ماشي غير كديرها كتم جاي كتلقى راسك عاوتاني في القاع. تخيلوا معايا الاصدقاء ضربنا شي 8 ايام من بين الحدود. حتى المدينة ديال كومونتيني باش نوصلوا لل parc اللي قبل من كومونتيني، قبل من المدينة ديال كومونتيني، خارج على كومونتيني. ضربنا 8 ايام الاصدقاء، شفنا فيها شي حوايج ما يمكنش. دزنا على محميه، الحناش، تلاقينا مع الغزال، كلينا الربيع، كلينا الاصدقاء. راه قلت لكم الاصدقاء، انا كنت مشيت كانت عندي واحد البركة قليله اللي صراحة اش نقول لكم الاصدقاء، داكشي الحد في القد. دينا ماكله معنا قليله، دوزنا التكرفيس الصراحة الاصدقاء. شي 8 ايام الاولى داز مكرفسه الحمد لله. من غير العسكري تلاقينا معاهم في الحدود، ما بقيتش شفت العسكر كاع، ما بقيتش شفت العسكر. ملي وصلنا الاصدقاء ال parc ديال كومونتيني تلاقينا 15 واحد شادين النوبه، كاين اللي من 3 ايام، كاين اللي من 4 ايام. انا كان عندي الهدف هو نوصل كومونتيني، صافي نوصل كومونتيني غنتمونطا، ماشي غنضربها من تركيا، من اليونان، من الحدود ديال اليونان حتى الحدود ديال مقدونيا كاملة نضربها على رجلي. انا ما كذبش لكم الاصدقاء، ما كانش عندي هذه الفكرة هذه بتاتا البته. كان عندي الهدف هو انني نوصل لمدينة كومونتيني نتمونطا تحت رموكه، يا ديني تيسالونيا كيدخل ديني الحدود ديال مقدونيا، ولا ديني الحدود ديال البانيا، وحده فيهم. المهم مشينا لل parc ديال كومونتيني، لقينا النوبة. النهار الاول ما جابش الله التيسير، النهار الثاني الاصدقاء جاب لي الله التيسير. شوف كان شحال بزاف ديال الدراري، وتحياتي لخويا حفيظ راه مسكين رجعوا refoulé للمغرب، الله يسهل لك اخويا حفيظ، صبر وما تفقدش الامل. تلاقيت مع خويا حفيظ والايمن تانوت، تلاقيت انا وياه، دويت معاه، قلت ليه راه انا شنو كاين وشنو كاين، وما عنديش فلوس بزايد وما عنديش الماكلة وفهمتي باغي نتمونطا بالزربه. وهذه كانت فيه النوبة، هو قال لي غتمونطا معايا انت، قال لي انت غتمونطا معايا وغتمشي معايا وغتكمل معايا الطريق. الله يسهلك اخويا حافظ، الله يسهل لك من هذا المنبر هذا. المهم الاصدقاء هي هذه كانت فيه النوبة. هو الغد ليه وصلنا لل parc ديال كومونتيني، النهار الاول النهار الثاني تمونطيت انا والدري، كانت فيه هو النوبة. طاحت الرموكه الاولى تركيا الاصدقاء، مشينا كنجريو حتى تما بانت لينا تركيا، رجعنا. الرموكه الثانية الاصدقاء مقدونيه، تخيلوا معايا الاصدقاء مع الظلمة تمونطينا في الليل الاصدقاء. كنقول لكم غادي كنجريو، حنا كنا ثلاثه، انا وحفيظ وواحد الدري اخر، كنا غادي كنجريو الاصدقاء. الرموكه وقفت قدامنا في ال parking، غادي كنجريو، عرفتي راك تلاحينا شنو فاش كتلاح حوته بحال ما كنت لاحينا حوته تخشينا. وانا ضربت على ال matricule ديال المقدونيه، الدراري مساكن كثرت انهم صافي حقدوا ما شافوش كاع ال matricule ديالاش وطلعوا. حتى انايا مع شفتها طلعت صافي، مع تمينا غاديين قلت لهم الدراري هذه راه مقدونيه. ويقول لي اخونا حلف بالله واش شفتيها مقدونيه؟ قلت لهم والله حتى مقدونيه الدراري، انا ضربت على ال matricule. وعاوتاني زاد الرموك واحد شي ساعة ويقول لي الدراري واش بصح مقدونيه؟ قلت لهم والله حتى مقدونيه بلا ما تحمقوني. صافي ثاني زاد واحد الساعه. تحياتي خويا حافظ راه ما يمكنش. دابا هو انا مونطي في رويده secours، هو قدامي وكيركني برجلو وكيقول لي وحلف حلف بالله حتى مقدونيه. كنقول والله حتى مقدونيه. هاد ال story هادي والله ما بغات تنسى ليا الاصدقاء، ما بغاش تحيد ليا كاع من البال. صافي الاصدقاء ركبنا في ديك الرموكه، démarrage الاصدقاء، ما عرفتش 5 السوايع دخلتنا المقدونيه. صافي انا ما دخلت المقدونيه قلت صافي سالات الرحلة وانا راه وصلت لاوروبا. اقسم بالله خارج انا خويا حافظ وواحد الدري غادي نوصل مقدونيا بحال صافي سالت الرحله، ومازال بحوايج مشرقين ومعامرين la graisse. صافي ما خرجنا في مقدونيا ما كاملاش ساعة الله، مشينا لواحد البلاصة فيها الماء، غسلنا يدينا وطرفنا حالتنا، جبنا الشوكولات كناكلو، وما وقفنا البوليس. كنشوفها كتبان لي ال matricule ديال التشيك، او التشيك اش كيديروا في مقدونيا؟ صافي هادي قال لنا راه غنرجعوكم للحدود، ما حيدوا لنا تليفونات، ما بصمونا، ما داروا لنا حتى شي حاجة. صافي وصلنا ما في البداية فاش شدوني اش ضربت ال matricule ديال التشيك، كنا نقول له، قلت لها اش كديروا نتوما هنا نتوما التشيك، حنا راه الله في مقدون. قالت لي حنا راه هما حرس الحدود الدوليين، وهذه ما فهمت والو صراحة. صافي هذيك رجعونا الحدود ديال مقدونيا. عاود رجعت انا وحافظ، نقصنا غير ال grillage تما، ما كاين العسكر لا والو، الحدود ديال مقدونيا ما كاين العسكر لا والو. ما قطعنا ال grillage، دخلنا ال village الاول، كان فينا الجوع، دخلنا ال village الاول بغينا ناخذ شوية ديال الطون، ما كناخذها ديال الطون كندور كنتلاقى مع عاوتاني البوليسيه شدتني في الاول، تجي تقول لي again، قلت لها again، قلت لها راه ما نفاكش معاك غنوصل لطاليان، انا ما سوقيش انا. وهي قالت لي where are you going؟ قلت لها ايطالي، وهي تقول لي okay. صافي هي تعاود تشدنا رجعتنا برا. شنو في مقدونيا كيوصلوك للحدود ديال مقدونيا واليونان، كيحلوا ال grillage كيخرجوك كيسدوا ال grillage. صافي وكيركبوا في الطوموبيل كيديماري. صافي وانا نقول قلت للحافظ، قلت لي شوف خويا انا ما غاديش نكمل هاد الطريق دابا، قلت له غنمشي نرتاح ومن موراها غنديروا ليها حل. صافي هي هذيك الاصدقاء مشينا لواحد البلاصة باغي نرتاحوا فيها، حتى كيبان لينا l'épave والرميك مصافين. قلت له اجي، قلت له اش اخويا غنضربوا حنايا نقصوا ال grillage وخاصنا نضربوا حتى سكوبيا العاصمه. هذا باش من سكوبيا العاصمة نشدو عاوتاني car الحدود. قلت له اخو اش دير؟ نتمونطاو في شي رموكه. هي ديك الاصدقاء ارتاحينا شوية وحنا نتمونطاو في رموكه، تمونطينا في رموكه ولقينا ديال بولندا، Polack. صافي الاصدقاء ركبنا تمونطينا في ديك الرموكه من حدا l'APAV، الحدود ديال مقدونيا مع اليونان. تمونطينا في الرموكه، صافي هي démarrer بينا، اش بينا ما 4 السوايع ما 5 السوايع، هي تحطنا في العاصمة سكوبيا. صافي حطنا في العاصمة سكوبيا، مشينا كلينا شويه، عاوتاني مشينا للمحطه ديال الكيران، قطعنا من سكوبيا لكومونوفو، من سكوبيا لكومونوفو. كومونوفو واحد المدينة حدوديه، واحد المدينة حدوديه جات في الحدود ديال صربيا. صافي وصلنا ديك كومونوفو، وصلنا لكومونوفو الاصدقاء وانا نشدوها direct حتى الحدود ديال صربيا. وصلنا الحدود ديال صربيا وحنا نبدلوا حويجات ديالنا. صافي هذيك دخلنا لصربيا، ضربناها طواله حتى اول village. ما مشيناش حنا لل camp ديال بريشيفو، حنا دخلنا من حدا ال camp ديال بريشيفو، ما مشيناش ليه، مشينا direct اول مدينة صغيره. قطعنا ال car من ديك المدينة لبلغراد، بلغراد العاصمه. صافي مشينا في ال car العاصمة ديال صربيا، من العاصمة ديال صربيا عاوتاني قطعنا الحدود ديال صربيا مع هنغاريا، مشينا لعند تيطواني. صافي مشينا عند تيطواني، ريحنا سيمانه. صافي سيمانه كندوزها تما، كانوا كيجي واحد الجمعيه، كنت مضروب في يدي هنايا، غيبان لكم واحد الخطيط، انا كان ضربني واحد ال grillage ديال صربيا في الدخله. جات الجمعية داواونا، كيعطيونا ماكله. هي هذيك واحد النهار انايا ماشي انا والدري حافظ، كان تما واحد البير كنمشيو نطرفوا حالتنا ندوشو فيها. هذيك جا كيجي الدري كيجري هذيك كيقول لنا راه كاينه الخرجه اليوم، يلا توجدوا حالكم. صافي هذيك رجعت كنجري انايا، رجعت كنجري وجدت حويجاتي. عرفتي الحوايج ديالي فين نديرهم؟ نديرهم في sac، هذاك الجوا اللي كيكون فيه ال sacochage، واحد الجوا صغيور كيكون فيه ال sacochage، داير فيه ساندويش واحد وداير فيه قرعه ديال الماء صغيره. صافي ضربت هذاك ال sac à dos في ظهري. صافي مشيت تما وقفت انا مع الدراري، كاينين الصفوفه، جا الحراقه حطوا هزوا السلالم داو من ال grillage، حطوا السلوم، نقص الاول، نقص الثاني، نقص السنة الثالث. صافي نقص خونا، كيبان لي بنادم من مورايا ما كاين الدرادك، بنادم شي كيحفط على شي. صافي جا كتبان لي جات الدوريه، مع جات الدورية ما طلعت انا نقصت ال grillage الثاني. ال grillage الثاني صغير، ال grillage الاول فيه شي 4 متر ولكن ال grillage الثاني صغير فيه شي متر ونص. صافي هذيك قطعت انا ال grillage الثاني، كيبان لي الدراري داكشي كيشتف عليها، جيت انا وانا كاين الطناطع. صافي هذيك مع دخلنا لهنغاريا، هنغاريا ما فيها لا جبال لا والو، كاينه الوطا، كاينه الوطا. صافي هذيك مشينا، كنا دايرين غنمشيو لواحد النقطة ديال ال parking الرابع باش نتمونطاو منه. صافي هذيك الاصدقاء ضربناها في ليلة وحده، قطعنا ال grillage ماشي شي 12 ديال الليل، وصلنا لل parking مع شي 5 الصباح. وصلت لل parking مع 5 الصباح، بنادم تيقول لك ولا راه ما كاينش الرميك بزاف، راه كاينه رموكه رومانية والشي الاخر ديال تركيا. صافي بان لي فهمتي، انا ما نكذبش عليكم الاصدقاء، ما عنديش الزاد، يعني ما عنديش الماكله، ما عنديش فلوس باش غادي نمشي نقطع في ال car ولا في ال train. صافي الاصدقاء بانت لي الرموكه هكاك وكيكون تكون الدوريه. دابا هي المشكلة كتكون الدورية تما، انا خفت لا نولي طايح ولا شي حاجه. صافي oui بان لي واحد العشير معايا عنده تليفون مزيان، حيت انا التليفون اللي كنت غادي به الاصدقاء في تركيا راه واحد الايفون خديته من تركيا bypass، راه ما راه انت في اليونان وكيعطيك راه انت في بلغاريا. داك التليفون قلت له واش عندك تليفون مزيان فيه ال maps؟ صافي قال لي راه عندي تليفون مزيان، قلت له تمونطا معايا. صافي هذيك مشيت لقيت ديك الرموكه، رموكه رومانيه، قلت بسم الله يا فتاح يا رزاق اللهم سخر لنا في هذا. تخشيت تحت الرموكه، انا تخشيت في الصندوق قبر، وخونا تمونطا اللي هذا تمونطا في الرويده ال secours. صافي تمونطا في الرويده ال secours، انا نعس ضربتها بالنعسه حتى الصباح ماشي 8، كيبان لي خونا غي démarra الرموك. صافي خوتي وانا توقد فقت شويه، خونا الدري الاخر كنغص فيه برشا، كنقول له نوض توقد معايا. صافي هذيك خونا démarra ضربها direct واحد 3 السوايع هو يوقف. قلت للدري قلب قلب ال maps، قلب ال maps لقاه في بودابست. حنا هذيك الساعة في بودابست العاصمة ديال هنغاريا. صافي شوية راه شي ساعة بحال هكاك هو عاود démarrer direct الحدود ديال النمسا. صافي ما وصل الحدود ديال النمسا، باش غنعرفوا نوصلوا الاصدقاء الحدود ديال النمسا، الموكا وقفات بزاف شي 3 السوايع. وملي كنجي كنشوف من التحت كيبان ليا البراجات، ماشي البراجات، دوك الحديد ديال l'autoroute. صافي انا نقول الدري، قلت له شوف شوف ال maps شنو فيه. دار التليفون ها ما بغاش يخدم لي ال maps، وانا نقول له ماط لي التليفون، ماط لي التليفون. دخلت ال maps، خرجتو عاود دخلتو عاود خرجتو ثلاثة المرات، درت التليفون الطياره، عاود حيت الطيارة عاد activé GPS باش طلع لي الريشه، حيت ما بغاش طلع لي الريشة في الاول. صافي طلع لي الريشه، طلعت الريشة وهي تتبان لي. تتبان لي النمسا قريبه ليا بشي 600 متر. نقول لخونا، قلت له خويا نهبطوا خويا غنضربوها بدرديكه، راه غندخلوا النمسا، الا بقينا هنايا راه انا غنحصلوا في l'épave ديال هنغاريا ولا شي حاجه، وانا ما باغيش نحصل. صافي هذيك خونا ما نزلت انايا، نزلت خرجت من الرموكه ويشوف فيا الشيفور ويقول لي good luck، good luck. صافي وانا نقول ليه thanks، thanks. صافي هذيك وانا نقص من فوق ديك ال barrière الاول، نقصت ال barrière الثاني، وبنادم في الطوموبيلات في l'autoroute كيشوفوا فينا وكيديروا فينا ها كيشوفوا مصدومين، كيقولوا هادو منين خرجوا؟ خارجين وجوهنا عامرين حمومه الاصدقاء، راه ما يمكنش واحد ال feeling راه ما يمكنش. صافي خرجنا وحنا ندخلوا وسط الزرع، مع دخلت وسط الزرع كندير التليفون، ها كيبان لي قدامي النمسا غاده 300 متر، 200 متر، 100 متر، 70 متر، 40. صافي مع دخلت النمسا ونريح، قلت لهم والو والله ما فاك، انا مابقيتش غندير شي مجهود، الطريق اللي ضربت هادي ما غندير حتى شي مجهود، باركه تيجيو الجو العسكر هما يديونا لل camp، انا ما بقيتش قادر. صافي هما يجيو كابلاش même pas واحد الساعه، هما يجيو جاو العسكر، جاو في واحد الطوموبيله civile ولكن لابسين واحد الكسوة خضراء كاملة خضراء، ما فيها لا طاقات لا والو، فيها غير اللعيبة ديال النمسا هنايا. صافي هي هذيك، هو يقول لنا واش ديروا l'asile ولا ترجعوا لهنغاريا؟ قلت له asile، asile. صافي هما يهزونا داونا الحجر الصحي، ديك الساعة كان الحجر الصحي، ضربنا شي سيمانه في الحجر الصحي، من موراها داونا في ال car لفيينا العاصمه، لواحد ال camp كبير. وصافي من تما انا درت داكشي اللي قال لي راسي، مشيت لالمان، من مورا مشيت للنمسا عادي، داكشي كنت شايف الكامبات كدير asile، صافي كتمشي كديباني تما. ضربت النمسا، الالمان، دخلت للطاليان الاصدقاء، ضربت فيها عامين ونص، خدمت فيها، دبرت على راسي، تعلمت فيها اللغه، بزاف ديال الحوايج. صافي الاصدقاء بان لي راه ما كاين تما الاوراق لا والو، ما تيسرتش ليا. صافي وانا شديت direct اول train دخلت فرنسا، من فرنسا دخلت اسبانيا. او نجيو دابا الاصدقاء شحال خسرت الاصدقاء ديال الفلوس، المقدار ديال الفلوس اللي خسرت الاصدقاء في هذه الرحلة كامله. عاوتاني غيدوز المترو. مقدار ديال الفلوس كامل اللي خسرت الاصدقاء في الطريق ديال تركيا هي 2000 اورو، هي 2 المليون مغربيه. وشحال ديال الوقت اللي دوزت الاصدقاء؟ تركيا دوزت فيها بزاف ديال الوقت، ولكن الرحلة من تركيا حتى النمسا قدرت فيها 15 يوم الاصدقاء. والا بغيتوا الاصدقاء في الفيديو الجاي نعاود لكم القصة كيفاش خديت الاوراق هنايا في اسبانيا الاصدقاء، خليو لي في commentaire. ما تنساوش الدراري اللي ما ابونيش ابونا. هادشي اللي كاين، نتلاقاو في فيديو جديد، اتهلاو.